مساء الخير إلى كل المتابعين اللي عم بتابعونا هلأ في بيروت وفي كل العالم من داخل مستشفى الرحبة في أبو ظبي في الإمارات مع محمد رح يكون ضيفي بعد شوي. محمد اليوم عم بحارب فيروس كورونا المستجد كوفيد 19، وهو هلأ بهذه الأثناء من داخل غرفته. رح يطلع معنا بعد شوي لنا شو صار معه تحديدا والتداعيات والأعراض وكيف اليوم عم بيتماثل للشفاء إن شاء الله. مرحبا أخ محمد. مرحبا أستاذ، كيف الحال؟ الحمد لله، كيف صحتك؟ الحمد لله، نحن أنا منيح. طمنا أنت عن حالك، وأنت وضعك اليوم كيف من داخل المستشفى؟ الحمد لله، نحمد الله ونشكره. الوضع الحمد لله مستقر، والدكتورز والنيرسز مو مقصرين، وما في شيء. إن شاء الله قريب نطلع مشافين وعافين يا رب. ان شاء الله ان شاء الله على سلامه، ان شاء الله على سلامه محمد. اذا من داخل مستشفى الرحبه في ابو ظبي. محمد خبرني، صار لك كم يوم انت داخل العزل، داخل الغرفه في المستشفى؟ صار لي تقريبا 6 أيام. ست ايام داخل المستشفى. على اي اعراض؟ انت كنت مبتعث في واشنطن مثل ما عرفت. ليش قررت ترجع الى الامارات؟ انت قررت ترجع او كان في نوع من تمني على الطلاب كلها ترجع؟ قرار العوده كيف كان، وكيف اكتشفت انه انت مصاب بكوفيد 19؟ أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني شيء نحمد الله ونشكره. وفي البداية طبعا نزل قرار من الحكومة إجباري على كل الطلبة أن يرجعون الإمارات، خاصة أن الوضع أنه ما كان آمن في أمريكا. فقررت أن الدولة ترجعنا الإمارات. وأنا لما رجعت كانت فيني كحة وزكمة خفيفة. فبعد ما رجعت عملوا لنا التست في المطار أول ما وصلت، وبعدين أخذونا للحجر في الفندق. خلال يومين إن شاء الله كلموني قالوا نتائجك طلعت و عندك بوزيتيف، يعني عندك المرض كورونا. وجت الإسعاف بس محمد، قبل بهذه المرحله، يعني عند وصولك الى المطار، لما اخذوا منك عينه الPCR كرمال الفحص، وانت في الحجر في انتظار نتائج الفحص، اي افكار راودتك؟ قديش فعلا يمكن قلت فعلا انت ممكن تكون مصاب بهذا الفيروس؟ كيف قطعوا عليك هال 48 ساعه؟ والله أول يوم يعني كنت على أعصابي. قلت يعني خاصة أن شفت الوضع كان وايد منتشر في أمريكا. فمن وصلت قعدت على أعصابي أول يومين. شفت أنه كان يجيني صداع حاد. كنت يعني ما أنام من الصداع. فقلت إن شاء الله خير، أنا حاولت قد ما أقدر أتفائل خير. فبعد ما جتني المكالمة يعني قالت لي النتيجة بوزيتيف، تقدر تقول كنت مهيأ شوي. يعني كنت حسيت إنه في شوي. شو هي الاعراض يلي شعر فيها محمد خلته يقول انه هو مصاب بكوفيد 19؟ جتني حرارة وأنا في الطيارة. هذا أكثر شيء خوفني، لأن الشيء قعدت من النوم وأنا في الطيارة يعني حرارة شديدة. خذت كلمت المضيفة وجابت لي دواء الحرارة، والحمد لله خفيت. وبعدين قلت يعني طمن قلبي، قلت انه يعني دام اني خفيت ان شاء الله ما فيني الا كل خير. بعدها كانت في زكمة وكحة، لكن بعد قلت ان شاء الله خير الى ما طلعت النتائج وطلعت النتيجة بوزيتيف. وبدأت مرحلة العلاج. العلاج هنا. وتم نقلك من الحجر الى المستشفى دغري. ايه، قال حجر المستشفى. وطبعا الدكاترة ما قصروا، وزارة الصحة ما قصرت، قاموا أدوا بكامل يعني الواجب.
والحمد لله يعني ما في أي قاصر في المستشفى، ونحمد الله ونشكره. إن شاء الله يعني نقول اليوم خذوا الفحص الثاني، فإن شاء الله يكون نيجاتيف بعد يومين إن شاء الله بعرف. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله محمد بيطلع نيجاتيف، وان شاء الله بالشفاء العاجل. بالشفاء العاجل محمد. ولكن يعني انت لما رجعت من امريكا لحديد اليوم انت ما شفت ابدا اهلك وما تواصلت ابدا مع اهلك؟ لا ما تواصلت مع أحد، لأنه كان إجباري على الكل ياخذونهم للفندق، كل واحد غرفة معزول عن الباقين. يعني أنا كانت تذكرتي قبل ما أرجع ب3 أيام، لكن جاني شعور إني بأجلها، بس قلت بأجلها. فسبحان الله هذا خير إني أجلتها، لأن لو كنت راجع كان الحجر كان في البيت مش إجباري في الفندق. فأنا عندي أبوي كبير في السن، وعندي أمي، وعندي إخواني، فكان ممكن إني أخالطهم. بس الحمد لله يعني دوم أقول الحمد لله إنه كان الحجر في الفندق معزول عن الكل، ولين ما طلعت النتيجة. اليوم صار لك 6 ايام داخل المستشفى محمد، شو هي الاعراض اللي انت عم بتواجهها داخل المستشفى اثناء العلاج؟ آه والله داخل المستشفى طبعا الفيروس هذا مش بسيط، فالأدوية تكون مكثفة، يا والأدوية محمد عذرا بدي اقاطعك، ولكن كثير مهم عم بتقول للناس اللي عم يحضروك هلا، لكل المتابعين اللي عم يحضروك هلا، عم بتقول من بعد تجربه انت عم بتعيشها اليوم هذا الفيروس منه بسيط. ممكن توضح اكثر لكل اللي عم بتابعونا شو يعني هذا الفيروس من شخص عم بعيش هذه التجربه؟ شو يعني فيروس منه بسيط؟ أخطر شيء في الفيروس هو الكل يعرفه شديد سريع الانتشار. أما كصحيا أنا فيني الفيروس يعني، بس اللهم صداع حاد وزكمة وكحة وحرارة تجي وتروح تجي وتروح. فأنا حالتي ممكن تكون يعني مستقرة أكثر من وايد حالات، خاصة أن الكبار في السن طبعا يجيهم ألم في الصدر، صعب التنفس. بس أنا الحمد لله ما واجهت هاي الصعوبة. وانا من خلال كلامك محمد بدي اضيف شغله ومعلومه اساسيه لكل اللي عم بتابعونا، وخاصه من فئه الشباب، لانه اليوم في بعض الشباب مستهترين بيقولوا هذا الفيروس بيضرب فقط كبار السن، ولكن الادله اللي عم تطلع من امريكا ومن اوروبا هذه الفتره عم بيقولوا 40% من الحالات اللي بدها استشفاء هي من فئه الشباب. من هون صح. يعني يجب عدم الاستهتار من فئه الشباب تحديدا. طبعا شوف أنا دوم أقول هالكلام، لأن أنا أشوف الشباب حاليا أبدا مستهترين ويطلعون في الشوارع، ما يلتزمون في الحجر المنزلي، ماخذين الموضوع شوي مثل ما تقول باستهتار. فدوم أقول ترى الموضوع مش سهل، يعني دوم احمدوا ربكم ان انتم حجر في البيت. انا عندي حجر في المستشفى، يعني في المستشفى انت تتجاوز 4 جدران وما في غير النير تدخل عليك، وممنوع اي حد يدخل عليك. فدوم اقول يا شباب حاسبوا، خذوا احتياطاتكم، والبسوا الكمامات والقفازات، وغسلوا ايديكم بس كل ساعة، وحاولوا قد ما تقدرون ما تطلعون الا للضرورة، فقط للضرورة. طيب محمد يعني اليوم انا بدي استفيد من وجودك معي، وبدي اطرح بعض هواجس الناس اللي ممكن تكون عم تحضرك هلا. في ناس يمكن تقول لك انا مضطر اظهر، انا في عندي قوت يومي بدي امنه، انا اليوم مضطر اكون عم اقدم عم بامن قوت لعائلتي، انا بدي اشتغل. بين القوت اليومي وبين صحة الإنسان، محمد أنت من داخل المستشفى ماذا تقول لكل شخص عم بفكر بهذه الطريقة وهو محق أكيد كمان؟ الفكرة هي ان لا يخرجون من بيوتهم الا للضرورة، يعني لو لازم يخرجون لكن ياخذون الاحتياطات ويدخلون الكمامات والقفازات. لان يعني اذا الانسان هذا اللي يطلع ما يخاف على نفسه، فخله يخاف على اللي عنده في البيت، صغار البيبيز الكبار في السن. ترى ممكن يعني ما تتصورون كيف سريع الانتشار، يعني ممكن غلط بسيط يندمون عليه بعدين ندم كبير.
اليوم اعراض اللي انت داخل المستشفى بعد 6 ايام داخل المستشفى محمد، شو هي الاعراض اللي اليوم انت عم تشعر فيها اليوم؟ يعني الحراره قديش تقريبا اليوم؟ بعد في سعله، بعد في كحه، شو هن الاعراض؟ والله الحمد لله، أنا السادس يوم أنا أشوف عن نفسي حالتي جالسة تتحسن يوم عن يوم. يعني الآن ممكن كحة خفيفة، زكمة، حرارة الحمد لله خفت ما قامت تيجي، وصداع وقت النوم أغلب الوقت يكون صداع وقت النوم. طيب يومياتك في المستشفى كيف عم بتكون؟ يعني اليوميات، يعني لما واحد يكون داخل ملتزم العزل بالمستشفى، كيف عم بيكون نهارك؟ والله يا أحاول قد ما أقدر أستفيد من الوقت اللي أنا فيه في المستشفى بالقراءة، بالكتابة، بالصلاة، و... والتقرب من الأهل يعني. وعلمتني بصراحة الصبر، علمتني المستشفى صبر. قمت يعني قبل أنا إنسان مش صبور أبدا، لكن في المستشفى بديت أتعلم الصبر، والحمد لله على كل حال. محمد، اليوم في كثير ناس يمكن مصابين بفيروس كورونا المستجد كوفيد 19 عم بيشعروا نوع من الوصمة. الناس عم بتعير الناس بالمرض. هل واجهت أي نوع من أنواع التنمر جراء المرض؟ بصراحة الحمد لله لا. كل الناس يقولون يعني يدعوا لي بالخير وكلام طيب، وإلا الآن ما واجهت ولا شخص ممكن إنه يتنمر أو شيء عن الفيروس، إن خاصة الفيروس هذا محمد، في عالمي. كثير. ما أتوقع في حد يتمنى نعم. إنه يكون في هذا المكان. ولكن محمد، للاسف في كثير ناس مثلا لما يكون عندها الفيروس عم بتخاف تقول عندها الفيروس. في ناس يمكن عم بتكون عندها الفيروس ومش عم بتقول ومش عم بتروح تتعالج من هذا الفيروس. وفي ناس عم بتنمر وعم تتنمر على الناس اللي عندها هذا الفيروس. سؤال ثاني، في كثير اسئله عم توصل هلا محمد، عم بيسالوا هل قدرت تعرف من وين ممكن تكون لقطه هذا الفيروس؟ يعني انت وبامريكا. وأنا في أمريكا على الأغلب، لأن أنا بصراحة مثل ما قلت آخر فترة في أمريكا ما كنت ماخذ أي حيطة الفيروس أهمية، وكنت أطلع وأرجع ولا كان في مرض منتشر. لكن طبعا هذا ندم. وأنا دوم أقول إن يا شباب، يعني ما أتمنى، والله ما أتمنى أشوف أي إنسان في الحالة اللي أنا فيها. ان شاء الله بالشفاء العاجل. اليوم انت محمد عم تقدر انت وداخل المستشفى وانت على السوشيال ميديا وانت التلفزيونات والتلفزيون بالمستشفى، كيف عم بتتابع اخبار هذا الفيروس عالميا؟ الاخبار اللي عم بتتابعها عم تحبطك او عم تعطيك معنويات لتكفي اكثر؟ بصراحة أحاول قد ما أقدر أتفادى الأخبار قد ما أقدر، لأن ما أبغي أقرأ إيش قاعد يصير. أركز في اللي أنا فيه، وإن شاء الله فترة وتعدي. اي اخبار سمعتها وكانت عم تزعجك؟ واي اخبار والله بتهبط من معنويات الشخص اللي عم بحارب هذا الفيروس؟ يوم عن يوم أشوف الحالات تزيد، وأشوف أن الناس يعني لسه اليوم في ناس. الحالات اليوم حسب قبل ما اطلع معك على الهواء، في تقريبا اليوم بالامارات 664 حاله اليوم، حالات معلنه في الامارات اليوم. صح، يعني أنا يؤسفني أن كل يوم تزيد حالات، لأن ممكن في بعض الشباب لسه يعني ما ماخذين الموضوع سيريس مثل ما يقولون. شو الرساله اللي بتوصلها الى كل المتابعين اللي عم بتابعوك هلا، ان كان على انستغرام او على قناتي الرسميه على يوتيوب؟ آه الرسالة الأولى والأخيرة دائما أقول
يا شباب حاسبوا على أعماركم، لأن والله ما أتمنى أشوف أي إنسان في هذه الحالة. تحياتنا لك. شكرا لك محمد. شكرا لوجودك معي مباشرة اليوم من داخل مستشفى الرحبة في أبو ظبي. شكرا لك، وكلنا صلواتنا ودعواتنا كلنا معك محمد. وبدي اياك توعدني وتوعد كل اللي عم يحضروك انه ترسل لنا رسالة اول ما يطلع التست نيجاتيف، مشان كلنا إن شاء الله. نحتفل بشفائك العاجل ان شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله ما قصرت، ويعطيكم ألف عافية، وأتمنى أن الناس يعني استفادت من بعض المعلومات اللي قدرت أوصلها، وشكرا يعني على الكلام الجميل والأدعية. شكرا لك عزيزي محمد، ان شاء الله بالشفاء العاجل. شكرا. وانا بانتظار التست نيجاتيف تخبرنا كرمال كلنا إن نحتفل شاء الله. ان شاء الله إن بشفائك شاء الله. العاجل. شكرا والف شكر لك شكرا. من بيروت العفو. الى داخل المستشفى، مستشفى الرحبه في ابو ظبي. شكرا.